ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل يجوز إطلاق لقب العارف بالله على بعض الصالحين؟ هذه تزكية، العارف بالله هذه تزكية، وهي الغالب أنها عند الصوفية. نعم، هذه عبارات صوفية، العارفين والعارف بالله. نعم.